علي، أول سؤال اللي أنا حابة أعرفه، كل الدنيا أكيد حابين يعرفونه، شنو اللي خلاك تتوجه للخط الحسيني؟ طبعا الحسين بالفطرة. الحسين مو فقط للمتدين فقط، الحسين للجميع، الحسين البوابة التي توصلنا إلى الله سبحانه وتعالى. الحسين معنى للإنسانية، للرحمة، للتعاطف، للأخوة، للتسامح، الكل شيء الحسين. فالحسين ويانا بالفطرة، خاصة احنا بالمناطق الجنوبية، يعني عندما نولد أول ما نسمع الحسين والحسين والحسين وهاي الشخصية العظيمة نسمع عنها. فلذلك أنا وأهلي من زمان ويا الحسين، مو بالجديد اتجهت إلى الحسين، لكن كنت مقصر بالكتابة، كنت مقصر، يعني ما منطي الإمام الحسين حقه، وحتى من أكتب ما راح أعطيه حقه، لكن أنا ما كنت أكتب هواي. أما أنا فاللي تعذرت منه قلت له أنا مقصر بحقك، فبديت أكتب للإمام ويستاهل. أكيد يستاهل. زين، راح تستمر الكتابة لو بس؟ طبعا هو أنا الإمام الحسين أخدمه في أيام الحسين وفي أي زمان، أخدم الإمام الحسين ولو بكلماتي. يعني راح تستمر أنت كل شهر محرم؟ إن شاء الله. إن شاء الله. الله يوفقك. الله يخليك.